السلام عليكم، صحة عيدكم، كل عام وانتم بألف خير. ان شاء الله تكونوا عيدتوا بصحة والهنا. معكم دكتور وهاب. اذا كنت خمم تروح للدونتيست، هاد لا فيديو راح تفيدك بزاف. اليوم راح نحكيو على حوايج لازم نعرفوهم قبل زيارة طبيب الاسنان باش نكسروا حاجز الخوف والغموض اللي يمنع الكثير من الناس باش يخدموا اسنانهم. اول نقطة، ديفا نروحوا للدونتيست يقولنا اشربوا دواء مدة اسبوع وعاودوا وليو وما نفهموش علاه. السبب بسيط جدا، عنده علاقة بالانستيزي. الانستيزي ايزاج دونتير تكون بالشكل هذا، هي عبارة عن محلول قاعدي، يعني اون باز فابل. ولا دون كي تكون فيها ابسي ولا تكون انفلامي يكون بي اش تاعها اسيد، يعني كي ننجيكتيو هاد لا كونتيتي صغيره تاع الانستيزي داخل الفم راح تصرى لها نوتراليزاسيون، يعني ترجع سون ايفي. المريض كي نحيلو ولا نجي نخدم له اسنانه راح يحس. هذه الدواء راهو فايده ليك، تشربوه مده اسبوع. علاه؟ لانه المضاد الحيوي لازم نشربوه في المده المحدده له باش نيفيتيو لا ريزيستانس. واش معناها؟ نتا كي تحتاج مضاد حيوي منه وهك نفسه مش راح ينفع فيك. كي تبقى تشرب مضاد حيوي يوم يومين وتحبسو يوم يومين وتحبسو راح يرجع ما ينفعش فيك مع الوقت. ثاني، الابره اللي نستعملوها احنا في طب الاسنان، هاد الابره اللي يخافوا منها كامل الناس، علاه جايه طويله هكذا؟ سبب بسيط، على جال لاكسيسيبيليتي، لانه الفم مكان ضيق باش نخدموا فيه احنا اطباء الاسنان. باش توصل هاد الابره الصغيره خلاص اللي نخدموا بها لازم تكون هاد اللي تلصق فيها لازم تكون طويله باش ما نلقاوش مشكل وحنا نديرو في الانستيزي. هذا مكان. ثاني نقطه حبيت ننبهكم ليها هو لا دولور بوست اوبيراتوار. نعطيكم مثال، كي ينوضلك سطر تروح لطبيب الاسنان ينحي لك لونار، يدير لك حشو بالعصب، بعدها بيوم تعاود تحس بنفس السطر، تقولوا علاه راني خدمت الضرسه تاعي بعد رجعت توجعني. السبب هو لا سور انسترومونطاسيون، يعني حنا هادو الابر اللي نستعملوهم باش نحيو لونار كيما هكا دي فوا يفوتوا شويه للجذر تاع السن. المريض راح يحس بالالم بسبب هذا الباساج تاع لي زانسترومون، عادي جدا مده 3 ايام ومن بعد يرتاح. ثاني نقطة تاع لا راديو بانوراميك ولا لا 3 دي ولا لا دونتاسكان، اي راديو يطلبوا منك طبيب الاسنان. السبب تاعو شي هو يعني منطقي، لانه الاسنان راهم جزء من الكور، كاين بزاف اعضاء محاطه بالسن. طبيب الاسنان دي فوا يحتاج يشوفها، مثلا يشك في لاسينيزيت يحتاج يشوف سينوس ماكسيلار، باش ينحي لك ضرس العقل يحتاج يشوف راهو اون كونتاكت ولا لا مع العصب هذا التحتاني. دي فوا يكون بروبليم في لي زاتيام، هذا المفصل نشوفوه ثاني بلا بانوراميك. كي طبيب الاسنان يمد لك راديو راهو حاب يدير لك بلان دو تريتمون يناسب الحاله تاعك. عندنا ثاني نقطه سورتو مع العيد واللحم وكل شيء حبيت نشرحها لكم، هي لاتنت سيبتال ولا سندروم دو سيبتوم. هذا من واش يجي؟ ما يجيش من ديما من التسوس، يجي مثلا يكونوا ضرسين متباعدين شويه، كون تحرك الضرس شويه تدخل الماكله ما بيناتهم ويجيك الم شديد. من واه الالم هذا ما يكونش من الضرسين ولكن من اللثه اللي تكون ما بيناتهم والعظم. كي صرا تاسمون اليمونتير يدخل الماكله بشويه راح ديرنا ثم انفلاماسيون وديرنا الم شديد. طبيب الاسنان راح ينحي لكم هذيك لا بارتي ما بيناتهم وينظف بيان ما بين الاسنان ويروح معها الالم. ثاني نقطه، عدد الحصص، يعني لي سيونس اللي يخدم فيهم طبيب الاسنان علاه يطولها ككل. كاين حالات وين طبيب الاسنان ما يقدرش يخدم لك السن في حصه واحده، مثلا لا نيكروز لازم ينظف بزاف قنوات السن، يحتاج بزاف لي سيونس. مثلا تنظيف اللثه يحتاج اكثر من 3 حصص باش يكمل لك الخدمه. ثاني كاين اسنان وين ما يصلح لهمش الحشو، لازم لهم تغلاف. كي يقولك طبيب الاسنان لازم تغلف السن تاعك او ما يصلحلوش الحشو الاسنان ما يديرو يتكسر، كي يرجع السن تاعنا فراجيل لازم علينا نغلفوه. ثاني نقطه تاع بعد ما تنحيو، كاين مرضى يديروا باللسان تاعهم في جهه الجرح يحسوا كاين عظم، يقول لك دونتيست خلالي طرف من السن لداخل، وهي لا راهو العظم المحيط بالسن حنا ما نحيوهش نخليوه لانه مهم في لا سيكاتريزاسيون. لو كان نحيوه التئام الجرح مش راح يكون. ثاني عندنا مشكل تاع
دي فوا يكون التسوس مازال ما وصلش للب الاسنان، يكون على برا برك نخدموه كوم اون دونتينيت. كاين بزاف ناس ما يفهموهاش، يقولك لازم تقتلي العرق باش يعيش لي هذاك الضرس بزاف. هي ما كانش منها، بالعكس السن كل ما كان حي يعني اون دون فيفونت تعيش اكثر من اون دون ديفيتاليزي. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. لا عجبتكم ديروا لها بارطاجي، وما تنساوش تزوروا طبيب الاسنان تاعكم مره كل 6 اشهر على الاقل. السلام عليكم.